السلام عليكم شباب. شباب، من دون مقدمة فيديو فتت مع هذا الشاب الغبي. كنت بدي اعمل فيه مقلب ال noob يا اخوان. بدي اعمل فيه مقلب ال noob يا اخوان، بدي انزل عليه فيديو على كيف كيفكم يا اخوان. بدي اتحداه room، بدي اعمل فيه مقلب بنص ال room شباب، نص ال room، نص ال room. بدي اعمل مقلب، بخليه يجيب علي 6 جولات، ابلش اعطيه غالي. لازم تشوفوا شباب، لا تنسون تنزلوا ال like وتشتركوا بالقناة، مشان الله تشتركوا بالقناة شباب، اشتركوا بالقناة يا اخوان. نزلت لكم فيديو لقطات بال story، يعني لا مو story، جبناهم العيد، بالشورت يا اخوان، فوتوا شوفوهم وتلاقوا حسابي الانستغرام يا اخوان بالوصف. هاي طردته يا اخوان مشان تخوت عليه شوي، يعني مشان ابين له انه انا اسطوري صديقي. let's go، سوف اعمل room، سوف اقتلك افشخك الان. هي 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 يا اخوان، حامل room هون، بدي افوت اتخوث عليه، اجي خليه يجيبني 6 جولات. بتعرفوا يا اخوان انتو شو حيصير؟ حمسكه افشخه العن ابو اللي نفضه يا زلمه. هسه بفرجيكم شباب، هسه بتشوفوا. يلا شباب خليكم مع ال room، let's go. طبعا يا اخوان هون بدي اجيب اسلحة م noob، بدي العب له م noob م noob م noob كثير، بدي اتخوث عليه يا اخوان، بدي اصير اركض له بسلاح وبدي اصير اتخوث عليه. هسه بتشوفوا يا اخوان، لا تنسون تنزلوا like، هي سادس مرة او سابع مرة بحكي لكم شباب like يا اخوان. بدي احاول انزلكم ال face cam عن قريب، مع انه وجهي خرا بس حنزلكم ال face cam شباب. بدي اصير اتخوث عليه هسه يا اخوان. المشكلة انه الخصم أ noob مني يا اخوان. هسه بتشوفوا لعبه يا اخوان كثير noob، بدي احاول اتخوث عليه، انا امشي هيك يعني اتخوث يا اخوان، بدي اضلني اطخ بالارض مشان اعطيه شوية جولات هيك، مشان يا اخوان يكون الفيديو حلو. وهون يا اخوان الخرا اجى انبطح علي. طيب تمام، استمتع استمتع. هسه هسه بمسكك بلحن ابو اللي نفضك. هسه هسه بتشوف حبيبي. اخ بفرجيه بفرجيه يا اخوان، بدي اشتري له اغبى الاسلحة. اشتريت له G 36. هذا السلاح يا اخوان كثير خرا، بال classic squad بيطلعوا لنا اياه. هذا السلاح يا اخوان كثير خرا، ما بعرف شو يعني يد. هون يا اخوان بفرجيكم المهارات المو مهارة. let's go. هسه يا اخوان بدي افوت عليه، بعدين بدي اخليه يوصل 6 جولات يا اخوان، هيك على كيفي. انا بدي اوصله 6 جولات وبدي امسكه احشره بالزاوية يا اخوان، بوكسات كفوف شلاويط كنادر جنازير كل شيء. هسه بتشوفوا يا اخوان، شوفوا المقطع للاخير ولا تنسوا ال like والاشتراك كمان مرة يا اخوان. شباب يعني حوصلوا للست، هيني بطخ يا اخوان، بطخ على اي اشي يطلع قدامي يا اخوان. يا اخوان هذا طلع أ noob مني، هذا وين راح؟ هيو تحت. تعال تعال اقتلني ولا اقتلني اقتلني ولا. اخوان شايفين حكيت لكم انه هو أ noob مني يا اخوان، واقف قدامي بيبربرني بنص الصحراء، عم يبربرني بنص الصحراء يا اخوان. شوفوا الغبي القتل، مو عارف يجيبني head يا اخوان. اخونا رجع انبطح علي، رجع انبطح علي، رجع انبطح علي يا اخوان. هسه بفرجيك هسه بفرجيك، بس يا اخوان بدي اعطيه شوية جولات عشان يعني، عشان اذا بفوت من اول room بدي اطلعه على الصفر يعني، easy peasy. بدي اجيب له شوية اسلحة. شباب حضلني اركض معاه بسلاح وظلني اتخوث والعب انه انا noob. let's go يا صديقي، انا noob، اجلدني، my name is noob، let's go. اجلدني يا صديقي. يا اخوان ما بوعدكم انه ال face cam تكون عن قريب يا اخوان، يعني بعرفش يعني امتى، يمكن الاسبوع الجاي، يمكن الفيديو الجاي يا اخوان. انا هسه عم اصور لكم اقسم بالله العظيم الساعة 3 الصبح هسه يا اخوان، بصور لكم بوقت كثير متأخر مشان ما يكون في ازعاج بالفيديو يعني، فاهمين؟ فيا اخوان هسه الدنيا الصبح ما بيكون في ضوء كل اشي، فلهيك انا يا اخوان كثير صعب اني اعمل لكم ال face cam، فاهمين؟ يعني بدها كثير وقت ال face cam اخوان. ضلوا ساعتين يقيم على راسي من شان يجيبني head، بالاخير الحمد لله جابني head. فيا اخوان موضوع ال face cam هسه يعني كثير صعب ان انزل face cam، لانه ال face cam يا اخوان عارفين بتاخذ وقت ويعني كل اشي. فيا اخوان موضوع ال face cam هسه يعني كثير صعب، بس بوعدكم عن قريب نعمل لكم face cam شباب وتشوفوا منظري الخرا. ولو بدكم يا اخوان اكتبوا لي بالتعليقات لو بدكم انزل صورتي يا اخوان، احط لكم صورتي بالمنتدى، لانكم يا اخوان ما شفتوا صورتي ولا مرة، ما يعني صورة القناة من اول ما عملتها وانا احط يعني هيك استيكرات على القناة وكل اشي، فاهمين يا اخوان؟ يعني ما بينت صورتي ابدا بالقناة ولا حدا بيعرفني يا اخوان بالقناة الا اصدقائي اللي بيتابعوني على القناة، بيشوفوا صوري على الانستغرام يعني، فاهمين يا اخوان؟ فيا اخوان يعني ولا حدا بيعرفني بالقناة غير يعني اللي بتواصل معي على انستغرام، ويمكن يا اخوان ما احط لكم الانستغرام بالوصف مشان ما تشوفوا شكلي، وانزلكم فيديو ال face cam. احسن شباب انزلكم فيديو ال face cam وتشوفوا كلكم اللي عنده انستا واللي ما عنده انستا يشوفني يا اخوان. واذا وصلت لهسه اكتب لي بالتعليقات يا اخوان واصل يا اسطورة، اذا وصلت لهسه عشان اعرف يا اخوان مين بيشاهد فيديوهاتي اكثر، فاهمين يا اخوان؟ يا اخوان بدي اياه يقتلني بسرعة من شان امسكه العنه. ضايل جولتين شباب، ضايل جولتين يا اخوان وامسكه احشره بالزاوية هسه. اخ بس يا اخوان بدي اشوف، بدي اشوفه شو راح يعمل، بدي اشوفه بعدين شلون بدي اضلني افكعه. اخوان بدي ابربره بالاخر، بدي ابربره، بدي اجيبه hit واحدة، بحاول اجيبه hit وبدي اضلني ابربره زي ما ببربره. انسوا يا اخوان بدي اضلني ابربره. ضايل جولتين ابو الشباب يا اخوان، عم بيستهزئ فيني، عم بيحاول يجيبني بوكس، جايبني head box اخونا. هسه بفرجيك حبيبي، انبطح انبطح، مال اللي بدك اياه. هسه بفرجيك، هسه بفرجيك، هسه بفرجيك يا اخوان. ضايل له جولة بدي امسكه العنه بس يا اخوان. اجيب له double AWM يا اخوان، مشان يعني انه انا noob صدق ما بعرف العب AWM. Let's go. ترى يا اخوان انا لعيب AWM شوي، يعني مو الاسطورة الاسطورة، يعني لعيب شوي AWM شباب، بس يعني مو كثير كثير AWM. بتوتر شباب لما حدا يبوش علي معه shotgun او بربر او ماك 7 او Trogon. Trogon Trogon، خاصة ال Trogon يا اخوان، Trogon خرا يا اخوان. اكثر اشي بقهر بلعبة Free Fire اني يا اخوان قبل شوي كنت عم بلعب حروب رابطة مع اصدقائي، بشيت على squad كامل، شلت منهم ثلاث، ايش الرابع حط لهم ديمتري يا اخوان، هم الثلاث جنب بعض يعني بالحروب الرابطة. شلت الاول والثاني والثالث واجا رابعهم حط لهم ديمتري، صحوا كلهم يا اخوان. يا اخوان صرت اصرخ باباك الوقت. هاي يا اخوان جاب علي 6 جولات، هسه بدي امسكه العنه. هسه يا اخوان بدي العن اعرفه هسه يا اخوان بالفيديو، هسه بفرجيكم. شوفوا my name is اسطورة، عندي سرعة شباب. ان شاء الله بنزلكم ID حسابي، اي حد server اوروبا يتواصل معي يا اخوان على اللعبة، بقبل كل طلبات المتابعين. بس انتوا يا اخوان اكتبوا لي بالتعليقات ال ID مع كلمة يعني اقبلني او اشي، وانا بقبلكم يا اخوان، بنصير نلعب سوا. واذا بدكم يا اخوان بنصور سوا، بنصور فيديو. هسه يا اخوان هاي اول جولة، هسه بتشوف شو بدي اعمل فيها. ركز بس، my name is اسطورة يا اخوان. انا عارف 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 مليون بالمية انه حيغدرني. طبعا يا اخوان انا سمعته هون، بس انا مقفل صوت اللعبة مشان صوتي يكون كثير واضح عندكم بالفيديو. فشباب انا سمعته وكان وراي صار قدامي، بعرف ايش كيف شلون، ما حدا يسألني لان انا نفسي مو عارف يا اخوان، والله العظيم انا ذات نفسي مش عارف شو اللغة هاي اللي بحكي فيها انا صرت. خلص شباب انسوا. ف هسه بفرجيكم يا اخوان، بدي العنه يا اخوان. صار مشكلة بالصوت، بعرف شو هذا اللي طلعه. بس يا اخوان بنرجع للعبة يا اخوان. بدي ابربره، هاي جبته head يا اخوان بالغلط، والله بالغلط، head بالغلط يا اخوان. يلا نام عليه، يلا حبيبي نام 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 يا عمري، نام نام، يلا نام. هسه بفرجيه يا اخوان، هسه بفرجيكم فيه، هسه بدي العنه لعن يا اخوان، بدي اخبط على وجهه هسه يا شباب، بدي اخلي وجهه كله احمر. شو احمر؟ خلاص بدي اعمل لكم عليه لقطات شباب، انا بعمل كثير لقطات يا اخوان. اذا بتلاحظوا صرت انزل لكم بالشورت كل اشي لقطات انا بعملها بال battle royale، بال clash squad. كل ما تزبط معي لقطة اسطورية بجي افوت من تسجيلات اللعبة وانزلكم اياها. بس يا اخوان هاي اول جولة بدي اضلني اتخوت عليه يا شباب، وبدي افوز عليه، بدي اعمل عليه ريموتادا يا اخوان. عم اصور لكم برا البيت، انا هسه برا البيت يا اخوان، يعني برا البيت انا هسه، فعم اصور لكم الحمام مليون يا اخوان، موجود كثير حمام، فاهمين يا اخوان؟ فلهيك بالفيديو بيبان صوت حمام. هسه يا اخوان بدي اضلني هيك، يمكن يا اخوان هذا اول مقطع او ثاني مقطع انزل فيه هيك صوت، يعني يكون صوتي موجود بالفيديو، ما احط اغاني يعني، لان اول فيديو نزلته كان صوتي ما بعرف يعني ما بتذكر، كان في شوي إيه علينا يا اخوان. عم اصور برات البيت، الحمام هسه هسه ركز انه يطلع يتخوت علي وانا عم اصور، وانا عم اسجل الصوت شباب. الحمام صار يتخوت علي. حلو كنا خرب. يمكن اللي ضدي يا اخوان داعي علي بال room. فيا اخوان بدنا نحاول هسه نعمل عليه موتادة ونجيبه ونطبل عليه يا اخوان، نطلع نتخوت عليه برا، اصير اطقم ال squad واتخوت عليه. فيا اخوان بدي احاول اجيب لكم اعمل لقطة لعيونكم، اجيبه head شباب، حجيبه انا head يعني، حجيبه head، فاهمين يا اخوان؟ حجيبه head يعني بالفيديو. هون يا اخوان بدي احاول اعمل عليه مقلب انه بدي افصل، بدي اعمل حالي فاصل شباب. اول ما يجي افقعه head بنص راسه، هو بدي اتخوت عليه، بس بدي اعمل حالي فاصل، فاصل عند النت. لسه كويس يا اخي تعالوا اقتلني، انا انسان noob فاصل عند النت. فيا اخوان اين انت يا صديقي؟ ما انا ال noob فاصل عند النت، انا بمكان خرا فاصل عند النت يا صديقي، تعالوا اقتلني، انا موجود هنا. المشكلة يا اخوان اني عم العب له بدون شخصيات، هذا حساب يا اخوان level 1، سميه اشحان لي level 1 يا اخوان، level 1. هي اجي يا اخوان بيحط ال aim ع راسي، بلا حبيبي بلا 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 بلا، يلا نام نام عليه نام عليه يا اخوان، ضلوا بنبطيح. يا اخوان بدي اطبل عليه هاي الجولة العاشرة، بدي اطبل عليه، بدي العن عرضه. فماشي يا اخوان هسه بدي افرجيه، بدي اعمل عليه ريموتادة وبدنا نطلع يا اخوان نشوف شو ردة فعله برا، بدي اشوف شو حيحكي، شو حيحكي لي، شو حيقول لي انت ايش. يمكن يا اخوان يحكي لي انفعل، بس انا يا اخوان منفعل باين بالفيديو انه كل اشي اصفر ولا head جبت، جبته بس head واحدة اول شو اول جولة شباب، بالغلط بالغلط والله بالغلط يا اخوان، جبته head بالغلط، فاهمين شباب؟ جبته head بالغلط. فبدي احاول ابربر، وانا حكيت لكم يا اخوان بدي ابربر. يا اخوان شوفوا الحركة اللي بدي اعمل له اياها هون، بدي امطح له شباب مشان ما يقدر يجيبني، فاهمين؟ مشان ما يقدر يجيبني شباب، بدي امطح له مشان ما يقدر يجيبني، فاهمين شباب؟ بضل يتخوث علي يا اخوان، بدي اشوف شو بده يحكي لي، هاي حيسب علي او حيحكي لي انت هكر او يحكي لي انت مفعل. وكان انا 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 انسان noob يا صديقي، انا انسان noob، انا ما اعرف العب، انا انسان غبي جدا و noob. حتى اني يا اخوان من كثر ما انا غبي عم اصور برات البيت، وهي الحمام بتخوث. ويعني احنا يا اخوان بالمنطقة اللي عايشين بيها باوروبا يعني قريب منا مطار، فاهمين؟ فكل شوي طيارات، hello guys hello guys، بوقف تسجيل وبعدين اول ما تروح الطيارة بكمل لكم تسجيل، فاهمين؟ فشباب يعني بعرفش هيو هيو يا اخوان بلش يلعب قنابل، لما شاف حاله حيخسر بلشت اعمل عليه ريموتادا، بلش يلعب قنابل. والله يا اخوان اني فضحت ال Deagle وفضحت ال AC 80 وفضحت ال UMP، لان بلعب كل اشي اصفر يا اخوان. انا بدي اتخوث عليه، بدي اتخوث عليه شباب، بدي اتخوث عليه، فاهمين يا اخوان؟ بدي اتخوث عليه يعني عشان استحقرني كل اشي. الحيوان صار عندي شباب، هاي جبته head بالغلط والله بالغلط يا اخوان. هاي ال head لعيون المتابعين، اسكت لقطة لعيون المتابعين يا صديقي. انا اللقطة مستحيل يعني اعدي فيديو ما اجيب لكم فيه شوتات يا اخوان. اكتبوا لي تحت بالتعليقات يعني تحديات انزلهم بالمقطع الجاي على مقطع ال face cam، ماشي شباب؟ او اكتبوا لي اسئلة او تحديات، او اكتبوا لي اللي بدكم اياه، انا بصور لكم فيديو اي اشي بدكم اياه. فيا اخوان ضايل لي جولتين واطبل عليه انا عرضه شباب. يمكن هذا يا اخوان الفيديو يكون كثير طويل وفي كثير ناس ما راح تحضروا للاخير، ولكن في كلمة سر حاعطيكم اياها بالاخير يا اخوان، عشان اشوف تكتبوا لي اياها بالتعليقات، اشوف مين بحضر فيديوهاتي للاخر يا اخوان. ويمكن هذا الفيديو ينزل يعني بالليل، ولكن يا اخوان انا مو مهم عندي انه ينزل بالليل او ينزل بالصبح، لانه هيك هيك يعني هيك هيك الدعم فيش دعم، الدعم مختفي عندي. وانا يعني الفيديوهات يا اخوان يمكن ما بتجيب لي لايكات ابدا. اقسم بالله العظيم شباب اني تعبت على هذا الفيديو تعب مو طبيعي، يعني هيني والله تعبان هسه سهران للساعة 5 الصبح انا عم اصور لكم فيديو كل اشي. فانا بنزل هذا الفيديو، نزلت هذا الفيديو بعد تصويره بيوم، فاهمين شباب؟ يعني تعب مو طبيعي، تعب تعب تعب، تعبت تعبت تعب مو طبيعي يا اخوان. بالاخير الاقي ولا حدا حاط لي like شباب، بلاقي 20 مشاهدة، 10 مشاهدات، ما بلاقي ولا حدا عمل لي like، بلاقي حالي عامل like لحالي. يعني الحمد لله يا اخوان. هسه ان شاء الله يا اخوان شوي شوي بصير اشكركم على 100,000 وال200,000 وال300,000 وال400,000 وال500,000. 600,000، 700,000، و800,000، 900,000، وعلى المليون وعلى المليونين إن شاء الله شباب. وأنا يعني حتى لو الدعم ناقص كثير عندي وواقع كثير، فمستحيل إني أعتزل يا إخوان، حظلني أنزل فيديوهات. هون يا إخوان بدي أعمل له زي حركة ملاك، أنا ملاك يا شباب، وهون بدي أصير بربرة أسطورية. بدي أستناه يا إخوان الغبي إنه يفوت. يعني بتعرف انتو شو حيصير بعد ما يفوت. أنا يا إخوان متخبي من ورا الثلج منشان ما يقدر يشوفني، إذا بيبوش علي ويضربني بوقف مكان ملاقي فبيبوش علي يا إخوان. هي الغبي، الغبي إجا، الغبي، الغبي إجا، الغبي، شو الغبي إجا يا إخوان. يا إخوان أقسم بالله العظيم كان شوي حيقتلني هون، بس عملت له الحركة الأسطورية اللي ما بيقدر يقتلني عشان let's go. هيك يا إخوان جبنا عليه booyah. بدي أفوت مع squad، بدي أشوف ردة فعله شو حيحكي لي. ماشي يلا رحت let's go يا صديقي عشان أشوف دراجونوف شو حيحكي لي. دراجونوف المقلد ال noob الذي أنوب منه ما في. let's go يا إخوان، عم بعطوني تومسون بعرف إيش. بدي أتخوث عليه شباب، بدي أتخوث عليه شوي هسه. بدي أحكي له يا noob يا إخوان، بدي أتخوث عليه يعني. بدي أشوف ردة فعله إيش شباب. احكي يا زلمة انت هاكر. يا اخوان انا مش هاكر، عم اضحك عليه. بدي احكي له يا noob، فاهمين؟ بدي اتخوت عليه يا اخوان انه يعني هيك انه انا فزت عليه room وانا اسطورة مفعل وبتضحك. شو ماله يا اخوان؟ انا بلعب كل اصفر، كله اصفر شباب. هون طردته ويروح يحل عني، وفقعته شوية لعنت عرضه. وهيك شباب نكون وصلنا لآخر الفيديو، لا تنسوا ال like والاشتراك بالقناة، والسلام.